بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا طه صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا طه صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا طه صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي المبعوث إلى الجن والإنس والأسود والأحمر فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. يا طه صلى الله عليه وسلم.